أنا أكرر زيارتي لجزيرة سقطرة التابعة لعمان مع والدي. سقطرة التي لا يملها زائرها، حيث الوجوه النضرة والجو البديع، وحيث يدوب الهناء والرخاء في جنباتها، ومآذنها التي تتوزع في الجنبات لتملأ الجو بالسبحات والابتهالات. سقطرة ليست سقطرة التي عهدتها، الجزيرة الهانئة التي لا يكدر صفوها شيء. زرتها مراراً مع أبي، ولكن هذه المرة أراها خائبة ومؤلمة. لقد نقض نصارى الحبشة عهد السلم الذي بينهم وبين عمان، وقتلوا وسفكوا الدماء وأضرموا النيران. نزلت من السفينة وإني أرى الأعداء ينتشرون في كل مكان، وإني أخشى أن يمسكوني. لابد لي من الهرب حتى لا يمسكني أحدهم. سأختبئ في هذا الكوخ البعيد عن أعين الأعداء. ما زالت تلك المناظر التي رأيتها في الجزيرة عالقة في الذاكرة. الدماء النازفة، الأنات المبحوحة، كلها تدمي القلب. أيحدث هذا كله في عمان؟ لابد لسقطرة أن تعود. فمن المنقذ؟ السلط بن مالك إمام عمان. انقدحت في ذهني فكرة. أيها السلط، توليت إمامة عمان، وهذا ما يحدث في أرض إمامتك. علّ نخوته تجيب وينجد سقطرة وأهلها. قل للإمام الذي ترجى فضائله، ابن الكرام وابن السادة النجوب، أمست سقطرة من الإسلام مقفرة بعد الشرائع والفرقان والكتب. لم تبق فيها سنون المحل ناضرة من الغصون ولا عودا من الرطب، واستبدلت بالهدى كفرا ومعصية، وبالأذان نواقيسا من الخشب. جار النصارى على واليك وانتهبوا من الحريم ولم يألوا من السلب. قل للإمام الذي ترجى فضائله بأن يغيث بنات الدين والنسب. كم من منعمة بكر وثيبة من آل بيت كريم الجد والنسب، تدعو أباها إذا ما العلج هم بها وقد تلقف منها موضع اللبب. أقول للعين والأجفان تسعفني، يا عين جودي على الأحباب وانسكبي. ما بال سلط ينام الليل مغتبطا وفي سقطرى حريم عرضة النهب. كتبت القصيدة بدم قلبي واستودعتها الله، ثم لعلها تبلغ الإمام السلط بن مالك. رسالة من سقطرة تصل لنا عبر البحر. أكل هذا يحدث في عمان ولا علم لي به؟ جهزوا 100 من السفن الحربية مدججة بالجند، ووالله لا ترقأ لعين حتى تعود سقطرة التي عرفت. أيها الجند العماني، ينقض النصارى العهد فيأخذون أرضكم ويسلبون مالكم وينتهكون حرماتكم. أما يحز ذلك في أحشائكم؟ أما يدفعكم لتأخذوهم أخذة رجل واحد؟ سيروا، تحفكم عظمة الله. يصل الأسطول العماني بكل قوته ويصارع المحتل الغاشم، وتشتبك الأسنة والرماح، وتدور دورة الحرب حامية حتى تعلو كلمة الحق ويظفر العمانيون بالنصر. سقطرة تعود، تلتقط أنفاسها مرة أخرى، وتسري فيها الحياة الحالمة كما كانت. سقطرة تعود.
سعيد.